السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر الإعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الخامس ابتدائي نيفو 5e année de l'enseignement primaire من كتاب pour communiquer en français. إذا غادي نشوفوا لي غرافي دو سون ك لا باج 84 85 ديال l'unité 3. إذا غادي نشوفوا قلنا في هاد لورتوغراف ديكتي لي غرافي دو سون ك. إذا كيفاش تيتنطق هاد لو سون ك وكيفاش تيتكتب على شكل بزاف ديال الأشكال. إذا هادشي اللي غادي نشوفوه في هاد الدرس هذا. جوبسيرف اي جو ديكوفر. غنحاولوا نقراو هاد لو بوتي تيكست ونحاولوا نشوفوا هاد لي مو هادو ولا هاد لي ديفيرونت غرافي دو سون ك. J'ai acheté un ordinateur à 15 000 dirhams. Elle pèse à peu près 5 kg et n'occupe qu'une petite surface sur le bureau. Elle se compose d'un disque dur qui permet de stocker les données, d'un clavier et d'une souris. Un technicien m'a aidé à l'installer. Nous avons utilisé tous les câbles. إذا كما شفتوا بأن بزاف ديال لي مو هنايا عندنا فيهم لو سون. قالك السؤال الأول جو رولي لو تكست et je relève les mots ou j'entends le son. أنا حاولت نستخرج لكم هاد الكلمات اللي فيهم لو سون من النص. إذا هما هادو عندنا 15 عندنا 5 كيلوغرام اوكوب كومبوز ديسك ستوكي كلافيي تكنيسيان كابل. إذا هادو هما الكلمات اللي فيهم تما اللي فيهم لو سون ك في النص. قال لك السؤال ب قالك لو سون ك إلي est-il écrit avec la même graphie dans ces mots؟ واش مكتوب بنفس الطريقة بحال في 15 مكتوب على شكل ماذا؟ على شكل كولون U. في 5 مكتوب على شكل كولون كيلوغرام على شكل K. اوكوب على شكل دبل سي. كومبوز على شكل سي. في ديسك على شكل كولون U. ستوكي على شكل سي K. كلافي على شكل سي. تكنيسيان على شكل سي H. وكابل على شكل A. إذا مكتوب بمختلف الطرق. إذا non il est écrit de différentes graphies. نمشيو لجو مانيبيل جو ريفليشي. قالك جو souligne dans chacun de ces mots relevés la graphie de son ك. عندنا تكنولوجي فين عندنا ك هو في سي اش. إذا أنا حاولت نحاولو نخدمو التمرين الثاني وعاد نرجعو للأول. نمشيو للتمرين الثاني. جيكري لا غرافي دو سون ك. عندنا لا كيرميس. إذا مكتوب على شكل ماذا؟ على شكل ك. بي لو كاسك. إذا على شكل ماذا؟ على شكل سي لو كاسك. و على شكل كولون U. لو جوكي على شكل سي كا. و 5 على شكل كو. إذا نرجعو للتمرين الأول. قالك جو سوليني دون شاكان دو سي مو رولوفي لا غرافي دو سون ك. عندنا تكنولوجي. إذا تكتبات لينا على شكل سي اش. إذا ك قرينا لو سون ك. كومينيكاسيون. إذا تكتبات بالسي وتكتبات بالسي كذلك كومينيكاسيون. تكنيك. إذا على شكل سي اش وعلى شكل كولون U. إذا هادو هما لي غرافي دو سون ك اللي عندنا مكتوبين في هاد الكلمات هادو. نمشيو دابا لجوغوتيان. قالك اون فرونسي لو سون ك peut s'écrire de différentes manières. إذا هاد لو سون ك ممكن يتكتب على أشكال متعددة بحال على شكل سي. exemple caméra école sac. على شكل دبل سي occupé accueil occasion. على شكل ك كاكي كونغورو كاياك. على شكل سي كوك 5 إراك. على شكل كولون U 4 fabriquer boutique. على شكل C كولون U بحال acquérir acquis acquisition. على شكل CH بحال chrome chronologie écho. على شكل CK بحال stockage stock بيفتك. إذا هادو هما لي ديفيرونت غرافي ديال لو سونك. دابا غادي نمشيو Je m'entraîne. قالك جو souligne les mots qui contiennent le son ك. glace ما عندناش فيها لو son ك. plaque إذا عندنا لو son ك نسطرو عليه plaque. 5 عندنا لو son ك. ficelle ما عندناش لو son ك. second إذا هاديك واخا عندنا سي او اللي هما خصنا نقراوها كو ولكن تنقراوها second. لا seconde لو second إذا هو الثاني. إذا second نقراوها gon. raquette عندنا فيها لو son ك. ciment
glaçon لا وستيك إذا هادو هما الكلمات اللي فيهم لو سون ك. نمشيو للسؤال الثاني قالك جو كومبليت لي مو افيك لا غرافي دو سون كي كونفيان. اون بارك إذا بارك تتكتب على شكل كولون يو. دو بيش لا كورد على شكل سي لا كورد ان او. اون بوتيت كوريل إذا كوريل إذا على شكل كولون يو. ان كيلو دو بوم على شكل كا. لو كيبيت دو جوندارم على شكل كا. une coquille d'œuf إذا على شكل كولون U. un accident على شكل double C ou de circulation على شكل C. هذيك ما كتبتهاش إذا نحاول نكتبها على شكل C. إذا circulation. نمشيو للتمرين الثالث. j'écris les nombres en lettres. عندنا 4 14 80. بالنسبة ل 80 نديرو لها اس حيت عندنا فاش تكون 20 في الاخر تنديرو لها اس. 15 45 و 84. إذا 80 20 ما نديروش ليها اس حيت ما جاتش هي الاخرى جات وراها 4. إذا هادو هما الكلمات اللي كانوا عندنا في هاد التمرين الثالث. حاولنا نكتبوهم هاد لي نومبر. نمشيو لجو مي فالو. قالك جيكري لي مو دون لا كونسون فينال سو برونونس ك. اذا هادو كاملين مكتوبه لنا عندنا السي في الاخر. كاين اللي تتنطق فيهم السي كاين اللي ما تتنطقش. اذا غادي نحاولوا نكتبوا غير اللي تتنطق. دونك l'arc un bon لو ساك لو كوك لو بوك بلون. اذا جوج كلمات اللي ما تتنطقش فيهم كاملين تيتنطقوا. اذا هما هادو دونك لارك لو ساك لو كوك و لو بو. الكلمات اللي ما تيتنطقوش تما هو ان بون و بلون. نمشيو للتمرين الثاني ولا السؤال الثاني. جيكري 3 مو و لو سون سيكري على شكل كيو يو. اذا نحاول نكتب لكم انا بزاف ديال الكلمات ماشي غير 3. تكتبوا نتوما غير 3 بحال ان ايكيليبر اون بانيك لا كو لا كاليتي كون لا مارك. اذا هادو بعض الكلمات اللي تيتكتبوا على شكل كولون يو. السؤال 3 قالك جيكري 2 مو دون ليكيل لو سون سيكري كا ولا سي كا. قالك غنكتبوها غير جوج كلمات. انا اكزومبل كتبت لكم كيمونو كاراتي كوالا بيفتيك ستوك. اذا هادو بعض الكلمات اللي تيتكتبوا على هذا الشكل هذا. وبالنسبه لا ديكتي اذا غادي نحافظوا على الدرس ديالنا اللي هو لي غرافي دو سونك. غادي نحاولوا نكتبوا شي شويه في الديكتي على كما شفتوا. نحاولوا نكتبوا هاد الديكتي هذا. لو سبيكر met un casque avec deux écouteurs puis prend le micro pour donner des informations sur les nouvelles technologies. اذا كما شفتوا بزاف عندنا ديال لي ديفيرونت غرافي ديال لو سونك بحال سبيكر. لو سبيكر هذا سي مو اونغلي اللي دخل لنا على الفرنسي. اذا لو سبيكر مي ان كاسك عندنا كاسك افيك دو زيكوتور عندنا ايكوتور بوي برون لو ميكرو عندنا ميكرو بور دوني دي زانفورماسيون سور لي نوفيل تكنولوجي عندنا تكنولوجي. اذا هذا هو الديكتي اللي كان عندنا. نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس هذا ديال لي غرافي دو سونك. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم. شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعه قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو اكيد الى عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس نقدموا في القناه ما عليه الا يتواصل معنا عبر صفحتين على الفيسبوك. غادي تلقاو اللين ديالنا في لابوات ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله والى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.